الانتظار خلاص اعزائي المشاهدين، وجبت لكم فيلم سوبرمان، فاربطوا الاحزمه عشان اللي جاي ده ملحمه بمعنى الكلمه. في عالم اتبلع وسط السخريه والياس بيطلع راجلنا الحديدي كاخر شعاع نور وامل، مش بس بيواجه بشريه بطلت تصدق في الخير، لا ده كمان قدامه نسخه شريره من نفسه مستنسخه مخصوص عشان تمسح كل حاجه من الوجود. ولسه ما خلصناش، ان ليكس لوثر دخل اللعبه بخطط اشرس من اي وقت فات، وناوي يطفي اخر شمعه امل وسط معارك بتهز الارض وقرارات ممكن تقلب مصير الكون كله. وسوبرمان بيحارب مش بس عشان ينقذ، لا عشان يفكر الناس ان الحق والعدل والامل عمرهم ما بيموتوا. فشدوا حيلكم كده عشان اللي هتشوفوه هيطير لكم البلط من على ظهركم. المره دي المعركه مش بس على مدينه ولا كوكب، دي على روح العالم كله. فدوس لي لايك ناه وحلا ملم فلا عزيزي المشاهد، ويلا بينا نبدا الملخص الجامد نهاري. كل حاجة بتبدأ وسوبرمان واقع على وشه وسط التلج في القطب الجنوبي، خلاص على آخره بيموت، الدم نازل من مناخيره وهو مش قادر ياخد نفسه بعد خناقة كانت عاملة زي الجحيم. وفجأة عاصفة تلج جاية عليه بسرعة، بس المفاجأة إن العاصفة دي هي كريبتو، كلبه الوافي الجميل، جاي يدور عليه وينقذه. كريبتو بينط عليه وهو بيهز ديله بحماس، وسوبرمان خلاص مش قادر حتى يرفع إيده، وكل قوة فاضلة فيه بيهمس لجسمه الأمين إن يرجع على بيته. وساعتها بنشوف البدلة القديمة لسوبرمان اللي فيها الشرط الأحمر الشهير راجع من تاني زي ما طلب. كريبتو بيجره ناحية المكان اللي بينتمي له، سطح التلج بيتشقق فجأة وحصن العزلة بيطلع من تحت الأرض عامل زي قلعة كريستال، والباب عليه حرف الاس الكبير اللي بنعرفه كلنا. أول ما بيدخل روبوتات سوبرمان بتجري عليه عشان تساعده، هو بيشكرهم بس هما بيرد عليه ببرود، احنا ما عندناش وعي، احنا معمولين عشان نخدمه بس، فكلمة شكرا دي مش هتفرق معانا. عشان يهدوا أعصابه وهو بيتعافى بيبدأوا يشغلوا له رسالة من أهله الحقيقيين من كريبتون. التسجيل أمه وأبوه بيحكوا له إنهم بعتوا الأرض عشان ينقذوه من المصير اللي مستني كوكبهم، وانهم بيحبوه اكتر من السماء والارض وكل املهم في حياته. لكن فجاه التسجيل بيقطع، نص الرساله ضاع وهو في سكه الارض. الروبوتات بتقول له ان عنده 14 عظمه مكسوره، وكمان الكلى والكبد والمثانه مضروبين، وبيقولوا له بصراحه انه محتاج جرعه شمسيه محترمه عشان جسمه يرجع تاني. وساعتها بياخدوه تحت الشمس مباشره عشان يبدا يلم نفسه ويشفى بسرعه. في الوقت ده بقى بنقابل انجيلا صبايا، واحده من البشر المتحولين، كانت بتتتبع سوبرمان في القطب الجنوبي، لكن بتبلغ فريقها في اللاسلكي انها مش قادره تحدد مكانه دلوقتي. في نفس اللحظه جوه حصن العزله سوبرمان بيقول لروبوتاته انه عايز يرجع للمعركه، لكن الروبوتات بتحذره انه لسه ما وصلش غير ل 85% بس من التعافي، وبرغم كده بيطنش كلامهم وبيجهز نفسه للنزول تاني وسط النار. في المقابل بنشوف ليكس لوثر اللي هو في نفس الوقت رئيس انجلا قايم بقياده فريقه وحاطط كل اللي عنده عشان يوقع سوبرمان باي ثمن. وفجاه بيظهر مطرقه بارابيا وبيوجه ضربه قاتله تخلي سوبرمان واقع على الارض من غير اي حمايه، كان اللي بيضربه عارف بالظبط كل حركه يعملها قبل ما يعملها. وفي اللحظه الحرجه دي واحد مدني اسمه مالك علي كان زمان شارك سوبرمان اكل بيجري عليه ويساعده يقف تاني، لكن ليكس لوثر بيلقط المشهد من اول لحظه وبيشوف المدني وبيبدا يخطط للي جاي. في الوقت ده انجلا بتتتبع اثار سوبرمان لحد ما بتوصل لحصن العزله، وهناك بتشوف جليمب سريع بس بيختفي قبل ما تلحق تبص كويس. اما لوثر فقاعد في مكتبه بيراقب كل حاجه بتحصل قدامه، وطبعا ده بفضل الكاميرات اللي زرعها في كل مكان. وساعتها المطرقه دي بتعلن ان دي هتكون المعركه الاخيره لسوبرمان. الجمهور اللي واقف بيتفرج بيشوفه واقع على الارض وبيبداوا يسخروا منه ويضحكوا، كان الامل ضاع خلاص. لكن المفاجاه الاكبر بتيجي لما نعرف ان المطرقه اللي شغاله تسف في سوبرمان دي دخلت منشآت لوثر كورب، وهناك بيبان انه مش انسان خالص، روبوت خارق اسمه الترامان، وكان متخفف شخصيه مطرقه بارافيا بس عشان يضحك على العالم. واخيرا لوثر بيكشف سر خطير، الترامان كان بقاله سنين بيدرس كل حركه وكل همسه بيعملها سوبرمان، وده اللي مديه الافضليه الساحقه في المعركه دي، يخليه يضرب من غير رحمه ولا تفكير. وبعد كل ده بنشوف كلارك كنت راجع لشغله كصحفي في الجريده، لابس نظارته ووشه هادي كعادته، بيرن على تليفونه بيرد يلاقيها مكالمه من اهله بيقولوا له صوت كله حنيه، احنا مش عايزين نقول لك مبروك وفاكرينك دايما، ما تنساناش يا ابني. بس كلارك بيرد على اهله بكلمتين صغيرين كده ويقفل المكالمه بسرعه ويرجع يكمل يومه كأن ما فيش حاجه حصلت. وفجاه بتدخل لويس لين بخفه دمها المعتاده وهي بتغيظ كلارك شويه بكلامها اللي كله دلع وشقاوه، وفي نفس الوقت الاخبار شغاله على الشاشات، وبتعلن ان فاصل رئيس دوله بارابيا طلع في مؤتمر صحفي وبينكر رسميا ان بلده ليها اي علاقه باللي اسمه مطرقه بارابيا. وساعتها كلارك بيقول كده بنبره هاديه، انا كان ليا الشرف اني قابلت سوبرمان كذا مره وعملت معاه حوارات خاصه، لكن في الجهه الثانيه التقارير بتوضح ان راي الناس في سوبرمان بدا يتقلب ضده بعد ظهوره الاخير، وان الثقه اللي كانت موجوده ابتدت تتهز. في شركه لوثر كورب ليكس لوثر بيجمع شويه من علية القوم ومن الناس الثقيله وبيقعد يعرض عليهم اللي بيسميه اقوى قوه على وجه الارض الترامان، ومعاه فرقه اسمها رابتورز، كائنات خارقه مصممه مخصوص عشان تمحي اي
اي تهديد جاي من بره الكوكب. لوثر بيحاول يقنع رجال الاعمال والنفوذ يستثمروا في مشروع الميتا هيومنز بتوعه، وبيقول لهم بمنتهى الثقه ان سوبرمان بقى خطر محتمل ولازم يتوقف. بس الناس التقيله بترد عليه وتقول له بمنتهى الوضوح ان سوبرمان انقذنا من حرب كانت هتحصل، وكمان الناس لسه بتحبه ومؤمنه بيه. ومع كده لوثر مش ساكت، بيفضل يزن عليهم ان وجود سوبرمان خطر وانه لازم يتشل قبل ما يحصل كارثه، رغم ان بنفسه بيعترف انه ما عندوش دليل قاطع بيثبت ان سوبرمان فعلا تهديد حقيقي، وعشان كده الحاضرين بيرفضوا يتخذوا اي خطوه عنيفه ضده. في وسط كل ده لويس وكلارك بياخدوا قرار اخير انهم يخرجوا مع بعض في ميعاد بقالهم 3 شهور مأجلينه، وفي الليله دي هم قاعدين سوا على العشاء بيتكلموا عن كل الهيصه اللي حوالين مطرقه بارابيا، وسوبرمان بيقول لها بصراحه انه عايزها تعمل له مقابله وهي بتوافق فورا، وبيبدا التسجيل ولويس ما بيضيعش وقت. اول سؤال بيكون ناري، بتقول له ان الناس كلها بقت بتسخن عليك، وحتى وزير الدفاع طلع بنفسه واعلن عن تعيين رسمي في اللي حصل في بارابيا. سوبرمان بيحاول يوضح انه تدخل في جرامبا وكان ليه كلام خاص مع رئيس بارابيا، لكن التفاصيل سريه وما ينفعش يقولها. وهنا بقى لويس بتتعصب وبتتنرفز لان الكلام ده مش عاجبها خالص، وساعتها لويس بتنفجر فيه، بتقول له بعصبيه انت في مقابله ما ينفعش تقول في حاجات مش هتقدر اتكلم عنها، الكلام ده بيخليك تبان قدام الناس انك بتخبي حاجه. لكن كلارك بيرد بسرعه وبحده هو كمان، وبيقول لها انه عمل اللي شايفه صح لانه مقتنع ان حكومه بارابيا وراها نوايا مش مفهومه. بتساله طب على الاقل طلب تصريح يدخل المجال الجوي لبارابيا، لكنه بكل هدوء بيعترف انه لا ما طلبش، بيقول لها انه اتحرك كفرد وقرر لوحده وعمل اللي حاسس انه لازم يعمله لان ارواح كتير كانت على المحك، وكان مؤمن ان تدخله واجب عليه. لويس بترد بحسره وبتقول له انها بقت بتتعرض لهجوم شديد على السوشيال ميديا بسبب اللي حصل، لكن سوبرمان بيرد عليها انا بصراحه ما عنديش وقت اتابع السوشيال ميديا اصلا. وهنا بقى بيبدا يفتح قلبه ليها وبيحكي عن اهله البيولوجيين، بيقول لها انه من كوكب كريبتون، كوكب اتدمر واتمسح من الوجود من تاريخه وحضارته وكل اللي كان بيحبهم، وبيشاركها ان اهله بعتوه للارض وهو لسه طفل صغير، كل ده عشان ينقذوه ويدوا له فرصه يعيش ويخدم البشريه. لويس بتساله سؤال صعب، تعرف ان في شريحه كبيره من الناس مقتنعه ان وجودك على الارض له سبب خفي وانك ممكن تكون هنا لهدف مش نظيف؟ الكلام ده بيعصب كلارك جدا وعلامات الزعل بتظهر على وشه، ولويس بتتنهد وتقول له كنت حاسس ان الحوار ده مش هيعدي على خير، وبصراحه العلاقات عمرها ما كانت من نقاط قوتي. ساعتها كلارك بيقوم من غير ما ينطق كلمه، بيلف ويمشي ويسيب لويس قاعده لوحدها تايه في افكارها وشكلها ندمانه على كل اللي اتقال. في الوقت ده بعيد في قلب القطب الجنوبي لوثر وفريقه بيوصلوا للمكان وبيلاقوا حصن سوبرمان الجليدي، وبمنتهى الغموض لوثر بيقدر يشغل المكان ويفتحه ويقتحم الحصن كله، رغم ان انجلا واقفه مش مصدقه لان المفروض ان المكان ده ما يفتحش غير ببصمه دي ان ايه بتاعت سوبرمان. بس بكل برود لوثر بيدخل ومعاه الميتا هيومنز بتوعه وبيضربوا كل الروبوتات اللي بتحاول توقفهم. انجلا بتساعد كتير في العمليه وساعدت الفريق يخلص على كل مقاومه، ولما افتكروا انهم خلصوا على كل اللي في المكان بيظهر كريبتو الكلب الوفي، لكنه بيغلسوا عليه ويغطوا وشه ويضربوه على جنب كانه ولا له قيمه. الحقيقه لوثر مش جاي هنا عشان معركه ولا استعراض قوه، هو جاي الهدف واحد بس، يدور على اي دليل ممكن يدين سوبرمان قدام العالم. وفي نفس التوقيت اوتيس واحد من رجاله لوثر كورب بيوصل مدينه متروبوليس وشايل معاه صندوق غامض جواه حاجه خطر جدا. الخطه كانت واضحه، يشغلوا سوبرمان بالوحش اللي اطلقوه وفي نفس الوقت ينهبوا الحصن بتاعه ويستخرجوا منه معلومات خطيره. في نفس اللحظه انجلا كانت شغاله بكل تركيز تحاول تسترجع الرساله اللي اتبعتت من اهله اللي نصها اتقطع، وبعد تعب وساعات من التعديل والتحليل قدرت فعلا ترجع الرساله كامله. في متروبوليس اوتيس بيفتح الصندوق ويطلق منه مخلوق صغير لكن شرس. سوبرمان بيطير فورا على المكان اول ما بيشوف كلب صغير هيتهرس تحت رجلين الوحش اللي بيبدا فجاه يكبر ويبقى مسخ عملاق بيهدد المدينه كلها، والفوضى شغاله ولويس قاعده في البيت بتتفرج على اللي بيحصل كله في الاخبار وعينيها مليانه قلق. وفجاه العداله بتيجي بجناحاتها والفرقه بتتدخل في قلب المعركه، او الجيرل وجرين لانتر ومستر تريفيك كلهم بينزلوا ارض المعركه يتحركوا ككتله واحده وبمجهود جماعي بيقدروا يوقعوا الوحش العملاق. ولما الوحش بيقع وكان خلاص يهرس الناس اللي واقفه تتفرج، سوبرمان بيتدخل في اخر لحظه وينقذ كل اللي في المكان. اخبار بعد كده بتعلن ان الحمد لله مفيش ولا ضحيه، بس المفاجاه محدش سقف ولا كلمه شكر. الناس لسه متاثره بالاخبار اللي طلعت بتقول ان سوبرمان تهديد. تقرير قالت ان 28 خبير لغه من اكبر العود في العالم حللوا رساله اهله والكل اجمع على ترجمه واحده، رساله فيها اهله بيقولوا له انهم بيحبوه اكتر من السماء والارض وبياكدوا له ان موطنه اتدمر ومش هيشوفوه تاني، لكنهم شايفين ان الامل الوحيد موجود فيه هو، وانهم بعد ما لفوا الكون كله اختاروا كوكب الارض كمكان مناسب ليه. لكن الجزء اللي قلب الدنيا كلها انهم بيقولوا ان اهل الارض ناس بسطاء تايهين وعقولهم ضعيفه، وانه كاخر ابن من كريبتون لازم يمحي اي حد مش قادر يخدمه ولازم يورث الارض ويحكمها من غير رحمه تكريما لجيناته والتاريخ اللي وراه. وهنا لوثر بيطلع قدام الناس كلها وبيعلنها سوبرمان مش جاي يحمي البشريه، ده جاي يسيطر عليها ويمهد الطريق لنسله عشان يحتل الارض كلها. لوثر بيقسم قدام العالم ان عمره ما يسمح بده يحصل، وسوبرمان بيمشي في الشوارع تايه قلبه مكسور والناس بتحدفه بكلام جارح واتهامات وهو مش قادر يرد، بس عينيه بتقول كل
حاجه، وفي الاخر بيختفي جوه اوضه سايب وراه علم مليان كره. في اللحظه دي جرين لانترن بيظهر داخل عليه بنظره شك، وعنده اقتناع كامل ان سوبرمان فعلا بقى خطر بعد ما سمع الرساله. لكن سوبرمان بيرفع عينيه وصوته فيه حزن وبيقول له انا ما سمعتش الرساله كلها، النص التاني اتقطع في الطريق وما كانش عندي اي فكره عن اللي اتقال. وساعتها مستر ترافيك بيتدخل وبيقول له بنبره جاده قسم الفحص الجنائي ما كانش هيصدق على الرساله لو فيها حتى ذره شك، الرساله دي اصليه ودي حقيقه. الكلام ده بيقع على قلب سوبرمان زي السيف، وساعتها بياخد قرار مصيري، يطير فورا راجع لحصن الجليد، مقتنع ان ده المكان الوحيد اللي ممكن يكون فيه النسخه الاصليه من التسجيل. وفي الجهه الثانيه ممثلين من دول مختلفه بيجتمعوا في قمه طارئه عشان يناقشوا هل سوبرمان بقى تهديد حقيقي لكوكب الارض. وعلى شاشات بيظهر رئيس بارابيا بنفسه بيقول بمنتهى الوقاحه ان سوبرمان ما اتدخلش في غزو بورابيا الجار وجارهم عشان الخير، لا ده اتدخل عشان يستعبد الناس هناك ويسيطر عليهم. وكأن ده مش كفايه بيزودها ويقول ان ستات بارابيا اجمل من اي نساء، وان سوبرمان عايزهم لنفسه عشان يعمل منهم جواري. بعد ما بيخلص اللقاء بيرجع مكتبه، بيفتح بابه سريه بتوديه على طول لوثر، واول ما بيقابله بيكون فرحان ومبسوط ومصدق انهم خلاص وقعوا سوبرمان عن طريق الرساله المفبركه اللي فكروا فيها. بس المفاجاه لوثر بيصححه وبيقول له بهدوء شيطاني الرساله مش مفبركه، دي حقيقيه تماما. وبيكمل كلامه وهو بيضحك وبيقول ان اسقاط سوبرمان كان اسهل مما تخيل، وان اللي ساعد في كده هم اهله بنفسهم. في الوقت ده سوبرمان بيوصل للحصن لكن بيلاقيه متدمر بالكامل، الكريستالات متكسره وكل حاجه متبهدله. بيمشي وسط الخراب لحد ما بيلاقي روبوت من الروبوتات بتوعه اسمه اف واقع على الارض وفي شرار بسيط بيخرج منه. اف بيقول له بصوت واطي عملت اللي قدرت عليه عشان احمي المكان بس ما عرفتش اكمل المهمه. وبعد الكلمه دي بيطفي في حضن سوبرمان بيبص له بعيونه اللي كلها وجع كانه فقد حته من قلبه. بعد لحظات بيلاحظ ان كريبتو مش موجود، قلبه بيقف وبيدخل في حاله من الاصرار والعصبيه. بيطير فورا على لوثر كورب، بيدخل على لوثر بنفسه بيزعله كريبتو فين؟ ولوثر بيرد بمنتهى الهدوء انا مش فاهم انت بتتكلم عن ايه اصلا. في اللحظه دي حبيبه لوثر ايف كانت مستخبيه وبتصور اللقاء كله وبتعمل بث مباشر من غير ما حد يعرف، وخلال البث الناس كلها بتشوف سوبرمان وهو منفعل صوته عالي وبيزعل لوثر، والميديا بتشتعل عزيزي المشاهد والفضيحه بتبدا تنتشر زي النار. الناس بتتفرج على الفيديوهات وبتحكم عليه من غير ما تفهم ايه اللي بيحصل فعليا. وفي نفس الوقت الاخبار بتبدا تعرض مقاطع للبيسميكر اللي بيستغل الفرصه بيبدا يهري في الكلام عن سوبرمان وبيشوه صورته بكل طريقه ممكنه، كان ده وقته يتلم على حسابه. بعد كل اللي حصل له سوبرمان بقى محطم تماما، بيروح على شقه لويس باين عليه التعب والانكسار. اول ما بتفتح له بتتفاجئ وبتضحك كده بخفه بتقول له انا حتى ما كنتش اعرف ان عندك كلب، وبحنان بتقدم له كوبايه هوت شوكليت. سوبرمان بيقعد بيفتح قلبه اخيرا، بيحكي لها ان المركبه اللي اهله بعتوه فيها للارض حصل فيها ضرر وعشان كده عمره ما سمع غير نص التسجيل الاول من اهله والنص التاني ضاع منه. لويس بتحاول تهديه وبتقول له انها مؤمنه بيه بس في نفس الوقت بتواجهه بحقيقه صعبه، ان من اكبر عيوبه انه بيثق في الناس بشكل اعمى وبيفترض ان كل البشر طيبين ودي حاجه بعيده جدا عن الواقع. كلارك وشه في حيره بيسالها عن الكلام اللي قالته قبل كده عن علاقتهم وانها دايما بتفشل فيها، وبعدين بيعترف لها بشيء صادم انه بيفكر يسلم نفسه، يمكن لو عمل كده يلاقوا كريبتو يرجع له. لويس تتصدم وبتقول له يعني كل ده عشان كلب، وسوبرمان بيرد بهدوء انا اتحملت مسؤوليته وتعبت قدام نفسي اني احميه ومش ناوي اخلف وعدي. لويس من غير ما تفكر بتحضنه من قلبها جامد قوي، وسوبرمان بيهمس في ودنها انا بحبك، وهما الاثنين بيودعوا بعض في لحظه كلها الم وسكون. ثاني يوم سوبرمان بيسلم نفسه لجنود لوثر، واول ما بيمسكوه بيطرحوه على الارض وبيبداوا يضربوه بعنف وقسوه. سوبرمان اللي كان دايما واقف بقى دلوقتي محبوس، بيقول بسخريه حتى ما حدش قرا عليا حقوقي، لكن العقيد فلاج بيرد عليه ببرود قاتل المحكمه قررت انك كائن فضائي وملكش حقوق ضمن القانون البشري. بعد كده بيشحنوه على مركبه وبيطيروا بيه لموقع سري في نص الصحراء، والمكان ده تبع لوثر، وهناك فرقه الرابتورز بتستلمه وبتاخدوا المكان غريب. بوابه بعديه بتفتح على كون موازي صغير لوثر خلقه بنفسه بعد ما فتح شق صغير بين العالمين، ولوثر عنده بوابات كتيره متوزعه على الكوكب بتوصله بالمكان ده، واخيرا بيوصلوا لسجن سري مخفي في لوثر بيحبس كل اللي مش على مزاجه بطلب من حكومه بارابيا. السجن ده في ناس كتير منهم سياسيين وجودهم بقى مزعج ومنهم مشاغبين وحتى شويه من حبيبات لوثر القديمه. واحده من اللي محبوسين كانت مجرد كاتبه مدونه بتفضفض فيها بعد ما تساب، وكتبت عن فراقه بكلمات لاذعه وده كان كفايه عشان يسجنها. وبعد كده سوبرمان بيتحدى جوه زنزانه فيها واحد اسمه ريكس، مخلوق متحول بيقدر يغير شكل جسمه زي ما يحب. لوثر بيدي امر مباشر لريكس حول ايدك لكريبتونايت، الحاجه الوحيده اللي بتضعف سوبرمان وتكسر قوته. ريكس ما بيعرفش يعارض لانه مرعوب، ابنه محبوس في نفس السجن ولوثر ماسكه كرهينه وده بيخليه تحت طوعه تماما. في الجهه الثانيه لويس قاعده في المكتب بتاع الجريده وبتبدا تحفر ورا علاقه لوثر كورب بكل اللي بيحصل في بارابيا، واثناء بحثها بتكتشف حاجه مرعبه، شركه كانت بتبيع اسلحه لبارابيا باسعار زايده جدا شبه ببلاش، ده معناه انهم بيحركوا اللعبه من ورا الستار. فجاه زميلها جيمي بيجي جري ويقول لها انه عن طريق مصدر خاص عرف ان
سوبرمان محبوس جوه كون موازي، سجن خاص جدا. جوه الكون الموازي ده لوثر بيظهر قدام سوبرمان، بيبص له بنظره كلها شماته وبيرمي القنبله: احنا ماسكين كريبتو، الكلب بتاعك في قبضتنا. بيقول له ان كريبتو هيفضل محبوس وهيتعمل عليه تجارب وهيتعذب وهيتشرح وفي الاخر هيتصفى، بس بعد ما يمر بكل اشكال الالم. لوثر بيكمل وهو بيبتسم ببرود: انت كمان مش هتخرج من هنا، المكان ده سجني الخاص وانا اللي حاطط قوانينه. وبيعترف بكل حاجه: بصراحه لو عليا كنت خلصت عليك من زمان يا سوبرمان، بس الحكومات عايزه تستجوبك الاول قبل ما تاخد قرارها الاخير. في الوقت ده جيمي بيقابل ايف حبيبه لوثر، واللي في السر بتمد جيمي بالمعلومات، بيضغط عليها وبيقول لها لوثر ناوي على ايه، لكنها بتهز كتفها وتقول له انها مش متاكده بالظبط، بس بتوعده انها تحفر اكتر بشرط واحد: انه يخرج معاه في ميعاد. وقبل ما تمشي بتقول له هي شكلها مش مرتاحه: لوثر عذب كلب امبارح ولسه ما خلص، لانه قاعد بيتباهى انه حابس كل حبيباته القديمات في السجن بتاعه. نرجع لكون الموازي وسوبرمان جسمه ضعيف بيتألم، بيحاول يتفاهم مع ريكس، بيقول له لو بس شلت الكريبتونايت اقدر اساعدك وانقذ ابنك الطفل المتحول. لكن ريكس بينفجر فيه ويصرخ وشه كله غضب، بدل ما يساعده بيقرب الكريبتونايت اكتر لجسم سوبرمان لحد ما بيخليه يصرخ من شده الالم وجسمه كله بيتلوى من الوجع. في اللحظه دي لويس بتروح تقابل فرقه العداله وعندها هدف واحد في دماغها: تلاقي سوبرمان وتطلعه من الجحيم اللي هو فيه. مستر تريفيك بيستغل النانو تراكرز اللي كان زرعها في دم سوبرمان من زمان من غير ما يقول لحد، بيقدر يحدد موقعه بدقه. بيقول للفريق ان سوبرمان موجود في قاعده عسكريه مهجوره، ورغم ان الاشاره بتقطع في المنطقه دي الا انه متاكد ان سوبرمان محبوس في كون موازي. بس المشكله جرين لانترز وهوجل مش متحمسين خالص لفكره الانقاذ، والاثنين بيقولوا بصراحه احنا مش جايين نحارب عشان نراجع سوبرمان. لويس وشها بيولع، بتبص لهم بنظره كلها غضب وبتودعهم بسخريه وهي بتقول لجرين لانترن قصه شعرك دي مش لايقه عليك خالص، وبتمشي بخطوات تقيله نارها طالعه من جواها. وقبل لما تبعد مستر تريفيك بيجري وراها بيقول لها انا جاي معاكي ومش هسيبك لوحدك في المهمه دي. وفي نفس الوقت فاسل ولوثر بياخدوا ملك علي، المواطن اللي مره زمان ساعد سوبرمان لما كان مجروح واداله اكل وساعده يقوم على رجله، وبيدخلوه جوه السجن. لوثر ناوي يستخدم مالك كورقه ضغط يجبر بيها سوبرمان انه يجاوب على كل الاسئله اللي محضرها، وسوبرمان هو في قمه الالم والتعب. بترجى لوثر ارجوك بلاش تاذوه ملوش ذنب، لكن لما بيبداوا يسالوه عن اعوانه وعن مين اللي بيشتغل معاه سوبرمان بيصر باصرار بيقول انا لوحدي مفيش حد معايا. بس الكابتوز مش بيصدقوه، من غير ما يرمشوا واحد منهم بيرفع السلاح بيطلق رصاصه في راس مالك. سوبرمان بيصرخ باعلى صوته وهو شاف الصدمه والدم والوجع، بس مفيش حاجه يقدر يعملها. وفي الناحيه الثانيه مستر تريفيك ولويس بيوصلوا اخيرا للقاعده السريه اللي فيها سوبرمان، داخلين المهمه من غير اي تراجع ومستعدين يواجهوا اي خطر. مستر تريفيك بيلقط اشارات بتاكد ان سوبرمان قريب، ومن غير ما يتردد بيبدا يفنش اي حارس يعترض طريقه، وبيغلف لويس بدرع طاقه يحميها وهي ماشيه جنبه. وبعد ما بينظف الطريق هما الاثنين بيكملوا سوا لحد ما بيوصلوا الخيمه فيها البوابه اللي بتدخله مع الكون الموازي. وساعتها مستر تريفيك بيشرح للويس ان انشاء كون موازي بالشكل ده في منتهى الخطوره، لانه ممكن في اي لحظه يولد ثقب اسود ويمزق نسيج الفضاء حرفيا كل مره حد يدخل او يخرج. وبعدين بيعترف له وبيضحك نص ضحكه: انا بساعدك مش عشان سوبرمان، لا عشان اغيظ جرين لانترن. ومن غير ما يضيع وقت بيبدا يشتغل على كسر الشفره وفتح البوابه اللي هتدخله من الجحيم اللي في سوبرمان. في اللحظه دي ريكس كان محطم تماما، واقف جنب جثه مالك المدني اللي حياته انتهت قدامه وما قدرش يعمل له اي حاجه. قلبه بيتقطع بس بيشد حيله ويبص لسوبرمان بعين كلها امل، بيساله بصوت واطي: تقدر توصل لابني ينقذه؟ سوبرمان بيومئ براسه بحزن ونظره عينيه فيها وعد صادق. ساعتها ريكس بياخد القرار الكبير، بيسيب الكريبتونايت اللي كان ماسكه ويخليه يدوب ويتبخر عشان يوقف الالم اللي بيحرق في جسد سوبرمان من جواه. وبعد ما سوبرمان بيلتقط انفاسه شويه ريكس بيساله وهو مستغرب: ليه لسه شكلك مراهق كده؟ سوبرمان بيرد عليه بصوت خافت: انا في حاله سيئه لاني ما خدتش الشمس، جسمي محتاج اشعه شمس الارض الصفراء عشان ارجع قوتي، هي دي مصدر كل حاجه فيا. في الوقت ده لويس ومستر تريفيك بيكونوا اخيرا فكوا شفره البوابه ودخلوا الكون الموازي. اول ما بيعدوا بيتفاجئوا بحاجه زي نهر قدامهم، بس ده مش نهر عادي، ده نهر من ماده اسمها انتيروتون، مجرد لمسه واحده منه والجسم بيتبخر في ثواني، مستحيل يعدوا من عليه ويوصلوا لسوبرمان من غير ما يضيعوا حياتهم. نرجع للزنزانه وسوبرمان لسه محبوس، بس ريكس بيقول له انا ما اقدرش اخلق شمس، بس ممكن اعمل حاجه قريبه، اخلط شويه مركبات من جسمي واكون مصدر طاقه قريب من اشعاع الشمس. بالفعل بيبدا ريكس يركب الخلطه بجسمه الغريب، وفجاه بيحصل انفجار ضوء رهيب يملى المكان كله، وسوبرمان بيبدا يحس بالقوه وهي بترجع له واحده واحده. وبعد لحظات وسوبرمان بيرجع يقف على رجله، يطير بسرعه ناحيه الزنزانه اللي فيها ابن ريكس ويفتحها ويلم الطفل ويرجعه لحضن ابوه. الفرحه بتلمع في عيون ريكس وهو شايف ابنه سليم، بس ريكس وهو متحول بيبص لسوبرمان ويقول له انا ما اقدرش اشيل الطفل وانا على الحاله دي، خده انت. وسوبرمان بيشيله في حضنه ويمشوا هما الثلاثه مع بعض في رحله الهروب عشان يدوروا على كريبتو. لكن قبل ما يتحركوا بكام خطوه بيتفاجئوا بكمين حد بيهجم عليهم ويدفعهم ناحيه نهر الانتيروتون، وساعتها كريبتو بيطلع من وسط الظلام وينط بشجاعه ويندفع عشان يساعدهم.
يساعدهم. وفي اخطر لحظه سوبرمان بيتسحب ناحيه بوابه سوداء، حفره شبه الثقب الاسود، وصوته بيطلع من قلبه كريبتو. وقبل ما يختفي جوه العدم ريكس بيصرخ هو كمان ويجري عليه مستعد يضحي باي حاجه، المهم ما يسيبش سوبرمان لوحده. وفضل اللي عمله ريكس وكريبتو وسوبرمان قدروا يفلتوا من الموت ويبعدوا عن نهر الانتيريتون. وفي اللحظه دي مستر تريفيك بيلاقيهم ويجري ناحيتهم ويدخل المعركه بكل قوته ويفتح لهم طريق الهروب ويخرج الكل من البوابه قبل ما تقفل الابد بثواني معدوده. واول ما بيخرجوا سوبرمان بيقع في حضن لويس، بيتلموا على بعض رغم انه لسه ضعيف بس بيبص لها بنظره كلها عزيمه، بيقول لها لسه في ناس محتاجه انقاذ. مستر تريفيك بيسمع الكلمه دي وما يترددش ويديله المركبه بتاعته عشان يقدر يسافر بامان. وفي نفس التوقيت ايف بتتواصل مع جيمي وتبلغه انها جمعت كل الادله اللي ممكن تطيح بلوثر للابد، بس قبل ما تسلموا الملفات بتطلب منه وعد، خدني خروجه يوم السبت احنا الاثنين وبس. جيمي بيوافق وهو مش مصدق، لكن فجاه لوثر بيقتحم المكان وبيخطف ايف قدام عينيه. ومع انها بتلحق تبعت شويه ملفات بسرعه بيتضح انها مجرد صور سيلفي مثيره ليها، لا بيانات ولا حاجه، او على الاقل ده اللي كان باين في الاول. وبعد كده لويس بتروح مع سوبرمان يزوروا اهل كلارك، لحظه دافيه فيها لمسه انسانيه وسط كل العنف والفوضى. وبعد شويه جيمي بيبعت للويس الصور اللي اتبعتتها وهو محبط، لكن الصدمه في خلفيه الصور باين شاشات ومجلدات عليها ملفات من اعماق نظام لوثر، بيانات خطيره جدا وبتطلع فعلا كنز من الادله. في الناحيه الثانيه لوثر بيستعد يفتح بوابه الكون الموازي من تاني، رغم ان العلماء بيقولوا ان ده ممكن يخلق شق ثلاثي الابعاد، حاجه شبه الكارثه الكونيه ممكن تمزق الواقع نفسه. بس بالنسبه للوثر كله تمام ولا كان في حاجه، بيضغط على الزر ويفتح الشق فعلا، وده بيثبت باليقين ان اللعب الكون الموازي فكره في منتهى الجنون. ثاني يوم ولد سوبرمان جوناثان كينت بيقعد معاه في لحظه هاديه، بيبص له ويقول له لويس بنت طيبه، انت بقيت مختلف اليومين دول. سوبرمان بيرد عليه بصوت كله حزن، اهل الحقيقيين بعتوني هنا عشان اخلص على الناس. لكن الاب يبتسم ويقول له الاهل ما يقرروش انت هتكون مين، اختياراتك هي اللي بتحدد انت مين، وانت يا ابن دلوقتي انا فخور بيك اكتر من اي وقت فات. وبيحضنوا بعض في اللحظه كلها مشاعر. في اللحظه دي جرين لانترن قاعد بيتفرج على الاخبار واللي بتعرض الحرب اللي شغاله ببرافيا، اطفال بيصرخوا وبيبعتوا نداء استغاثه لسوبرمان، وسوبرمان بيسمع النداء وبيبقى مستعد يتحرك فورا. بس قبل ما يطير مستر تريفيك بيوقفه ويحذره من الشقه اللي لوثر فتحه، يقول له لو ما قفلناش الفتحه دي بسرعه الارض كلها ممكن تختفي، فلازم نلحقها الاول. وبعد كل اللي حصل جيمي ولويس بيرجعوا لمكتب الاخبار ويقعدوا قدام بيري رئيس قسم الاتصالات، ويبداوا يحكوا له كل حاجه، يشرحوا ان لوثر هو اللي بيحرك الخط كلها وكل اللي بيعمله عشان هدف واحد، ياخد نص الكرامبور لنفسه، يتامر عشان يلبس نفسه تاج الملك حرفيا. والكارثه الاكبر انه متحالف مع رئيس مرابيا واللي اسمه فيصل اللي عمل الشقه والفشر ده مخصوص عشان يشغل سوبرمان ويبعده عن ساحه الحرب. مستر تريفيك لا هو ولا اي حد في لوثر كورب قادرين يوقفوا الشق، لان لوثر بنفسه رافض تماما يعمل اي حاجه، فالموضوع بيخرج عن السيطره، بيضطروا يطيروا بالمركبه بعيد عن المبنى. بيشرح مستر تريفيك ان في كود سري ممكن يقفل الشق وهو محفوظ جوه نظام لوثر كورب، بس قبل ما سوبرمان يقدر يروحوا لازم يلاقي كريبتو الاول اللي كان واخده يتمشى عشان ما يرجعش يعبث في بهيمه اهله وياكل بقرهم. وفجاه الترا مان بيطلع له من حيث لا يعلم، بيشد بعنف على استاد كوره، وهناك بتبدا معركه جنونيه بين الاثنين، ومعاهم كمان انجلا الميتا هيومن. لوثر بيصدر امر لانجلا املي رئته بالهواء، وانجلا بتنافس حرفيا، وكل ده ولوثر بيتفرج مبسوط كانه مخرج فيلم اكشن ساب الكاميرا شغاله. سوبرمان بيكون حرفيا حياته بتنتهي، ووقتها بيبعتوا فيصل عشان يشعل الحرب. جسم سوبرمان بيكون مليان نانو بايتس، ولوثر بيأمر انجلا تكمل الحقن للنهايه. سوبرمان هو مش قادر ياخد نفسه، بيطير له فوق بكل قوته، بيخرج بره الكوكب لحد ما بقاش قادر يتحمل، بيرجع يهبط بسرعه جنونيه، هبوط ممكن يخلص على انجلا لوحده من قوته. بس لما بيخبطوا في الارض المفاجاه سوبرمان لسه عايش، بيقدر يطرد كل النانو بايتس من جسمه بقوته الخارقه. بس القصه ما خلصتش، لوثر بيبعت فرقه الرابتورز لانهم بيكتشفوا ان انجلا لسه فيها الروح رغم انها شبه حياتها بتنتهي، وكمان الترا مان لسه عايش. وساعتها القناع بتاع الترا مان بيقع، وسوبرمان بيشوف الحقيقه، ده مش شخص عادي، ده نسخه مستنسخه منه. لوثر لقى شعره واحده من شعر سوبرمان وسط الركام بعد ما عاركه، واستخدمها في انه يخلق النسخه دي. عشان كده الترا مان كان قادر يفتح حصن العزله بتاع سوبرمان لانه ببساطه عنده نفس الدي ان ايه. بس للاسف الاستنساخ مش كامل، النسخه مع انها اقوى جسديا لانها اغبى واكثر طواعيه، سهل السيطره عليها وسهل اللعب بيها. وساعتها لوثر بيصرخ باعلى صوته الالترا مان اديله كل اللي عندك، عاوز يثبت ان العالم ممكن يهزم القوه وان هو بعقله وخبثه اقوى من سوبرمان نفسه. وفي مكان تاني طفل صغير بيقف على اطراف صوابعه ورافع ايده للسماء، بيقول بدعاء نقي يا رب خليه ينقذنا من الحرب دي. وسط المعركه سوبرمان بيبص للوثر بعينيه المليانه دم وكرامه، بيقول له مهما عملت مش هتكسب، خطتك في برافيا هتفشل لاني جبت اصحابي. وهنا تنكشف الورقه الرابحه، فرقه العداله وصلت طايرين زي النسور ورايحين على برافيا عشان يوقفوا الحرب، ومعهم ريكس وابنه الصغير اللي بقى رمز الامل وسط الخراب. في نفس الوقت بيري بيعلن انهم خلاص جاهزين ينشروا القصه كلها من الالف للياء بعد ما جيمي ولويس اكتشفوا كل حاجه، ان لوثر هو اللي كان
بيحرك نار الحرب من الاول، وكل ده عشان يلاقي سبب رسمي يخلص بيه على سوبرمان. لان الحقيقه لوثر عايز يشيله من الساحه، غل وحقد غير طبيعي. وبيجي اعتراف للوثر بيقول ان سوبرمان بيهدد الكل، بس اللي جواه هو الغيره من راجل الناس بتحبه، راجل بيلمع بالحق. ورغم ان الضرب شغال على سوبرمان وهو واقع بين الحياه والموت، لكنه بيبتسم وكانه بيقول للعالم العقل بينتصر على العضلات. وساعتها بينادي بصوت كل قوه كريبتو، وبعد ما بيفك نفسه من قبضه النسخه بيبعت كريبتو عشان يلم الكرات الطايره اللي هي في الحقيقه كاميرات تجسس. كان لوثر زرعها في كل حته. في اللحظه اللي بتتدخل فيها فرقه الرابتورز، سوبرمان بيشمر ويجهز نفسه للمعركه الحقيقيه اللي بدات. بيهزمهم واحد ورا الثاني، وبكل ضربه بيصرخ الكون باسمه. وبعد ما بيوقع الرابتورز النسخه بترجع له تاني مصممه تخلص عليه، لكن المره دي سوبرمان بيضرب بكل قوته وبيرميها في قلب الثقب الاسود بلا رجعه. وبعد الانتصار بيروح مع مستر تريفيك على لوثر كورب عشان يقفلوا الشق، وسوبرمان بيقف هناك قدام العالم كله بيقول بصوت نقي: انا انسان زيكم، بعرف احب وبخاف وكل يوم بصحى احاول اعيش وبغلط كتير، بس ده معنى اني بني ادم. واتمنى من كل قلبه ان لوثر في يوم يفهم ده، بس لوثر بيرد عليه بكل برود: انا مش فارق معايا، الحكومات ادتني الضوء الاخضر اخلص عليك. وساعتها كريبتو بيدخل زي الصاروخ وبينط على لوثر ويديله علقه محترمه، على كانها جايه من كل الناس اللي اتظلموا بسببه وكل كان اتعذب في سجون السريه. في نفس اللحظه لويس وكل الفريق بيتفرجوا من بعيد، بيشوفوا الشقه اخيرا بيبدا يتقفل بفضل مستر تريفيك اللي فك الشفره المعقده وانقذ الكوكب قبل ما يتقطع نصين. الاخبار بتنفجر بكل الفضايح، تحالف لوثر السري مع فاسل وتامره مع حكومه بارافيا كلها اتكشفت للعالم وبقت على كل شاشه وتليفون. الناس اللي كانت بتشتم في سوبرمان وتشوفه خطر كلهم دلوقتي واقفين وبيهمسوا لنفسهم: احنا كنا غلطانين، الراجل ده هو البطل الحقيقي. لوثر وقع، الحرب اتمنعت، والناس في الشوارع بتغني وترقص، شايلين صور سوبرمان بيوزعوا كيك باسمه. ريكس بينضم لفرقه العداله بعد ما ساهم في انقاذ العالم من حرب كانت هتحرق الاخضر واليابس. لوثر اتقبض عليه، والسجن السري اللي كان حابس في خصومه وحتى حبيبته السابقه اللي كتبت مقال انفصال سخر عنه كله اتفتح، كل المساجين خرجوا للنور. ايف بتقابل جيمي، وبعدها لويس بتقابل سوبرمان في مكان هادي المفروض عشان تعمل معاه مقابله، بس الحقيقه انها كانت عاوزه تقرب منه، وبتقول له في الاخر الكلمه اللي كان نفسه يسمعها: انا كمان بحبك. بعدها سوبرمان بيرجع لحصن العزله بتاعه، بيلاقي كل حاجه رجعت زي الاول، روبوتات صلحت نفسها وكل حاجه بتبرق. والاول مره بيقرر يدي اسم للروبوت رقم 4 وبيسميه جاري. بعد شويه بنت عمه سوبر جيرل بتوصل وبتطلع هي المالكه الاصليه لكريبتو، بتضحك وتقول له انها بتحب تلف على الكواكب وتحتفل هناك لانهم ككريبتونيين ما بيتاثروش بالكحول تحت شمس صفراء زي شمس الارض، فعشان كده بتروح للعوامل فيها شموس حمراء عشان تحس بالحفله. وهو بيضحك معاها واخيرا بيقرر يرتاح شويه ويتفرج على رساله من اهل البشر، يفتكر كل الذكريات الحلوه اللي خلت حياته تستاهل. وهنا بتنتهي القصه، بس استنى عزيزي المشاهد، لسه في مشهدين بعد التترات. المشهد الاول سوبرمان واقف على سطح حصنه وباصص على كوكب الارض وكريبتو جنبه والهدوء ملفوف بيهم زي بطانيه دافيه. المشهد الثاني سوبرمان قاعد مع مستر تريفيك بيتكلموا عن حال مدينه متروبوليس بعد اللي حصل، عن التهديد اللي كان ممكن يمحي كل شيء، وعن الامل اللي رجع تاني. ودلوقتي بجد دي كانت نهايه الحكايه، نشوفكم في الملحمه الجايه اعزائي المشاهدين الناريين. ولحد هنا انتهى ملخص من النهارده، واتمنى يكون الملخص عجبكم. فلو عجبكم ما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناه وتشاركونا براكم في الكومنتات عشان نتكلم مع بعض حبه كلام زي الفل. الفيلم ده من تسجيلي وتلخيصي ومونتاجي، كان معكم اخوكم المعلق الناري من قناتكم المدمره ملخصات بتعليق الناري، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.